السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم كاملين؟ المهم في هذا الفيديو راه ما غاديش يكون غير واحد فيديو، غادي يكون اجزاء حيت غادي يكون طويل الا حطيته كامل. على داك الشيء اضطريت انني نقسمه. بزاف ديال الناس كتسول كتبغي يعني على تسولاسونغ، الناس قربت لهم الترمين. المهم بزاف ديال الحوايج. كاين مجموعه ديال الجامعات الناس ما عارفينش، يعني اغلبيه هذا الفيديو خاص يعني، وكان انسيستي اللي عندهم الماستر، اللي بغاو يديروا الماستر في المانيا. بزاف ديال الناس بغاو يديروا ماستر في المانيا كيحسب ليهم التسولاسونغ اللي ديال اس تي كا بحال التسولاسونغ ديال الماستر. هاد الفكره غلط. التسولاسونغ ديال اس تي كا بوحدهم حيت هما كيمشيو كيدوز واحد اوفناما تيست. هذاك اوفناما تيست الا نجحوا فيه عاد كيديروا سنه تحضيريه للبكالوريا. الا نجحوا في الباك عاد كيدخلوا للجامعه. اما السيستيم الماستر ماشي هو هذاك. سيستيم الماستر واحد الحاجه اخرى، يعني ماشي بحال الاس تي كا. الماستر خص يكون اولا باش يتقبل يعني التسولاسونغ ديالك عند القنصليه، خص يكون بيدينغ تاع تسولاسونغ. شنو هو هذا البيدينغ تاع تسولاسونغ؟ هذا البيدينغ تاع تسولاسونغ هو واحد التسولاسونغ اللي هو بالعربيه سميتو قبول مشروط. هذا التسولاسونغ فيه دي اس ها زائد بلاصه في الماستر. اغلبيه الجامعات ما كتبغيش، ماشي اغلبيه وانما المهم تقريبا 50% 60% ديال الجامعات ما كتبغيش تعطي هذا البيدينغ تاع تسولاسونغ. كتقول لك تقرا الاول، انا نعطيك التسولاسونغ غير الدي اس ها. هذاك التسولاسونغ الدي اس ها ما كتقبلوش القنصليه. كتقول لك شديتي التيرمين بلا ليست تسولاسونغ تو ماستر، خصك تجيب ليا تسولاسونغ تو ماستر. يعني خصك تعطيك تسولاسونغ فيه الماستر زائد الدي اس ها. شنو كيدير بنادم اللي كيقرا الدي اس ها اللي عنده تسولاسونغ ديال الماستر؟ شنو يدير به؟ ملي غيوصل تماك غادي يدوز واحد الامتحان. شنو هو هذا الامتحان؟ ما فيهش السقط ولا النجاح، كيعطيك واحد الامتحان في اللغه الالمانيه. هذاك الامتحان فيه من بي ان حتى لسي اينس، كيقيموا النيفو ديالك. مثلا الا جبتي ما بين 60 و 70 كيقولوا لك النيفو ديالك عندك البي اينس، غادي نعطيوك تقرا البي تصفا. الا كان النيفو ديالك ما بين بي تصفا ما بين مثلا 70 و 80 كيقولوا لك النيفو ديالك بي تصفا، غادي نعطيوك تقرا غير تسي اينس. الا كان النيفو ديالك مكلاسي ما بين 90 و 100 كيقولوا لك النيفو ديالك تسي اينس، ما يحتاج تقرا اللغة. هذا هو الامتحان اللي كيدوزوه صحاب الماستر، يعني ماشي ينجح ولا يسقط. كيشوفوا الكلاسمون ديالك فين غادي يكلاسيوك في اللغة. هذا هو الدي اس ها. الدي اس ها شنو هو؟ مثلا انا تكلاسيت في البي اينس، غادي يعطيو لي نقرا في الدي اس ها بي تسفاي و تسي اينس. هذا هو الدي اس ها. ملي كنجح فيهم عاد كندير الايماتريكولاسيون من جديد للجامعة باش ندخل نقرا في لونفي، يعني نقرا الماستر. هذا هو التوالنسونغ اللي خاص صحاب الماستر. هاد النقطة الثانية، فين غادي نلقى الجامعات اللي غادي يعطيو ليا البيدينغ تاع تسولاسون؟ كيفاش غادي ندير البيدينغ تاع تسولاسون؟ كاين جامعات، كاين كلوستهالت، كاين فرايبير، كاين ماربورغ، كاين غريفسفالد، كاين اخن، كاين كيت، كاين بزاف. يعني كاين بزاف ديال الجامعات. كاين إلمين او هاد الجامعة اللي غادي نوري لكم دابا كيعطيو. كاين باش نعرفوا الجامعات كيتنقسموا على اربعه. كاين الجامعه اللي كلشي اونلاين ما كتصيفح حتى ورقه، يعني كلشي كديروا غير اونلاين. كاين الجامعه كتيليشارجي الانتخا كتعمرو في البيسي كتصيفطو بيغ بوست مع الوثائق ديالك. كاين الجامعه كتعمر انتراك اونلاين، كتخرج داك الانتراك كتصيفطو بيغ بوست تعاود للجامعه. وكاين الجامعات اللي كتكلف بهم الاوني اسيست. من بعد غادي ندير الفيديو الاوني اسيست. وبالنسبه لهاد الجامعه اللي دابا هي جامعه سميتها إلمن أو، هي تشنيشة انيفرسيتيت إلمن أو، لواحد الجامعة زوينة. هاد الجامعة كتعطي البيدينغ تاع تسولاسونغ اللي كتعطيك فيه 4 ديال لي سوميستر. يعني خاصة يعني كنهضر على الناس ديال الشيمياء، كتعطي حتى للشعب الآخرين. كتعطي لبعض سوميستر، يعني كتعطيك تسولاسونغ فيه عامين، ما تحتاج دير التمديد، ما تحتاج الفالانغيون كاع نهائيا. وبالنسبة الشروط ديالها كتقبل بي تصفاي، ولكن نظرا للكورونا هاد العام درت غير البي اينس. يعني عندك الفرصة تسجل فيها حتى ل 15 في شهر 7، عندك الوقت فيها. المهم ملي تشوفوا هاد الفيديو بارطاجيوه باش يستافدوا الناس معاكم. انا غنوريكم دابا اليوم كيفاش غادي ديروا البي في بونك في هاد الجامعة، و وباش ننتقلوا للخطوات الاخرى. غادي نقسم الفيديو على 4 لي بارتي ولا 5 على حساب، حيت الا درتو غادي يكون فيديو طويل حيت فيها شويه الخدمه في هاد الجامعه. المهم ما نطولش عليكم، غادي ندخل
بغيت ندير البي في بونك، غادي ندخل هنا للستوديو. الا كتلاحظوا ما تكليكي على حتى حاجه، غير هز لا سوغي ديروا الستوديو. كيعطيك شتودين انغيبوت، تمشي لشتودين انغيبوت. شتودين انغيبوت فيه بزاف، باشيلور شتودينغانغ، ماستر شتودينغانغ، ديبلوم شتودينغانغ، بزاف. حنا غادي نمشيو للماستر شتودينغانغ، كنكليكيو عليه. ملي كنكليكيو عليه كيعطي لينا هاد الشعاب. هاد الشعاب كاين شتودين انغيبوت ماستر، الشعاب اللي فيها في الماستر. مثلا نمشي عند الشيمي، الشيمي عندها بيو تكنيك شيمي، عندها الكترو تكنيك الكترو شيمي اون غالفانو تكنيك، عندها جوج ديال الشعاب. حنا نمشيو عند بيو تكنيك شيمي، كنكليكيو عليها كيعطي لينا هاد البارتي المعلومات على الماستر. ماستر اوف سيونس، كيقراو 4 لو سومستر، كيطلبوا لك الاجازه، كيقراو بالالمانيه دويتش، ما عندهاش تولاسون مقبول، يعني ما عندهاش نيميروس كلاوزوس. القرايه في الفينتا كتبدا 1 اكتوبر، القرايه في الزوما كتبدا 1 ابريل. لايستونكس بونكت 120. هاد 120 نقطه بزاف ديال الناس ما كيعرفوش شنو هي هاد 120 نقطه. هاد 120 نقطه هي لي موديول لو بريتي، كل موديول كيسوى نقطه. مثلا الشيمي اورغانيك 5 النقط، الكتروشيمي 4 النقط، 5 زائد 4 9، وكيطلعوا شوفوا واش هادوك لي موديل اللي قريتي كامل غيوصلوا لك ل 120 نقطه. الا ما وصلوكش كيديروا لك ليكيفالونس، يعني ماشي اي جامعه غدير لك ليكيفالونس تقول لك مثلا تعاود الاس 5 والاس 6، ولا تعاود خصك شي موديل تقراهم على حساب كل جامعه شحال كتعطي، يعني التخصص كل جامعه والتخصص ديالها شحال كتعطي لذاك الموديول، فهمتي؟ داك الشيء كيوصل 120 نقطه. ولكن باش تخرج من باب واسع، يعني اي جامعه تقبلك ما تعطيكش ليكيفالونس، خص يكون عندك لي براكتيكوم. الا عندك لي براكتيكوم كيطلعوا هاد لايستونكس بونكت باش ما ديرش سميتو بي فيغ بونك. موكليش هو حل، يعني نقدروا نديروا البي فيغ بونك. كنجيو هنا اونلاين بي فيغ بونك، كنكليكيو على الاونلاين بي فيغ بونك، كيعطي لينا هاد لاباج. هاد لاباج داكشي قلت لكم، راه الفيديو غادي يكون طويل. مهم ركزوا هنا. تولاسون في اين شتودينغانغ، عندك جروب واحد وجروب ثلاثة. جروب واحد انت ما تقيسوش كاع نهائيا، حيت خاص بالدويتش اللي عند قراو في المانيا، عندهم شهود المانيا. حنا رحنا هنا في اوسلانديشا، ها هي اوسلانديشا، رحنا هنا في اوسلانديشا، يعني عندنا تسويقنيسا اوسلانديشا، حنا في المغرب يعني اجانب. عقلوا هذا الشيء على هذا الجروب ثلاثة، عقلوا عليه. غادي يجي الوقت ديالو فين نديروه. اول حاجه نديرها غادي نفتح سميتو الكونت، غادي ندير تسو بي فيربون، ندير تسو بي فيربون. كيعطي لي هاد لاباج. منين كيعطي لي هاد لاباج خصني نفتح الكونت. منين كنفتح الكونت كنجي هنا نوين اكونت ان ليغن، كنكليكي عليه كيرمي لي هاد لاباج. باش نفتح خصني نعمر هاد الشيء ان غيدا فخا ولا هير فوا ناما الاسم الشخصي، ناخ ناما الاسم العائلي، جيبورتس داتوم تاريخ الميلاد، شطات انجيهروشكايت كنديرو يعني اكيد المغرب ولا شي دوله اخرى يدير الدوله اللي فيه. هنا الايميل، وهنا ايميل فيدا هونو، تعاود الايميل الفيدا هونو. كدير كونتو ان ليغل. ملي كتكليكي على هنا كيعطي لك هادي وصافي، كيبقى لك غير هاد جوج الاطارات، كيبقى لك غير هاد جوج الاطارات اللي بالازرق. كيقول لك تصبر 5 دقائق غادي نصيفطو لك الباسبورت الايميل ديالك. انا كنت حليته، كنت وجدته، ها هو غادي يجي لك بينوت سانا ما ها هو، والباسبورت ديالك. انا غنكوبيي البينوت ساناما، ندير له كوبيي. كنجي هنا البينوت ساناما، كندير كوليه. هنا باسبورت انا ما ناخدش هذا، حيت انا مهم اللي ما اللي اول مره غادي يدخل تماك غادي كوبي عاود هذا، غادي يدير له كوبيي، غادي يجي هنا غادي يدير له كولي. من غادي يدير له كولي يدير هنا ان ميلدن. من غادي يدير ان ميلدن يعطيه يبدل الكود، يدير شي الكود ساهل. انا كنت بدلت الكود، غادي ندير كنت درت، المهم ندير الكود اللي كنت درتو. كندير ان ميلدن اونغيجيستري. كنجي هنا، منين كنجي هنا غادي نجي هنا امشتو دين انجيبوت زوخن، امشتو دين انجيبوت زوخن. كنجي هنا ها هو، كنختار الشعبة بيوتيشني شاشيمي زوخن. كيعطي ليا هاد الاطار، كيعطي ليا هاد الاطار. هنا كندير الشعبة، كندير زوخن كيعطيونا هنا، ها هي بيوتيشني شاشيمي ماستر. مهم
ان فارس دوميستيك، كنجي هنا كنديرو بي فيربن. من هنا كيبدا البي فيربونغ. غادي نكمل لكم في الفيديو الثاني واش الخطوه الثانيه شنو غديروا.